السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده رابع محاضرة إن شاء الله إحصاء الاقتصاديين. اقتصاد عربي الفرقة التالتة. معلش احنا بنعتذر طبعا عن التأخير لأن المحاضرة دي كان المفروض تبقى من فترة بس كان في عمل ظروف. النهارده آخر حاجة أعتقد كنا وصلنا لها كنا بنتكلم عن ندي بس فكرة سريعة كده أو ممكن نكمل وبعدين نرجع. كنا عملنا فترة ثقة، اشتغلنا على بس شكل النموذج. كانت الوحدة بتاعتنا بتتكلم عن انحدار الخطي البسيط. طبعا فسرنا كل حاجه يعني ايه انحدار خطي بسيط وخدنا شكل المعادله بتاعه الانحدار. قلنا ان المعادله دي فيها متغيرين، متغير تابع اسمه واي، متغير تابع اسمه واي ومتغير مستقل اسمه اكس، وبيتا نوت وبيتا 1 هي معالم النموذج. قلنا ان في جزء اسمه الخطا العشوائي او البواقي، ده بيخلي لي فيه خطا في النموذج. وقلنا ان الجزء ده كده ممكن نعتبره نموذج رياضي، بمعنى ان انا لو حطيت لو عندي مثلا بيتا نوت بنص وبيتا 1 بنص باي ارقام يعني، وحطيت اكس اي مثلا ب5 هتطلع لي واي برقم محدد، حطيت اكس اي ب6 هتطلع لي واي رقم محدد. معنى ان هي بتطلع برقم محدد يبقى ده نموذج محدد اسمه نموذج رياضي، ده كده نموذج رياضي. لكن قلنا واقعيا ده ما بيحصلش، يعني واقعيا لو في اسرتين استهلاكهم نفس الاستهلاك لو في اسرتين ليهم نفس الدخل اللي هو مستقل مش هيبقى نفس الاستهلاك. يعني في واحد اسره مثلا دخلها 1000 جنيه واسره ثانيه دخلها برضه 1000 جنيه، اكيد مش استهلاكاتهم واحده. ليه؟ قلنا لان في حاجه اسمها الخطا العشوائي، في عوامل ثانيه كتير انا ما بقدرش اقيسها بتاثر على الناس دول وعلى استهلاكاتهم. هو ده الجزء الخطا العشوائي. اذا النموذج ده كله بالخطا العشوائي قلنا اسمه نموذج احصائي. النموذج الاحصائي بطبيعته نموذج مش منضبط، يعني نموذج فيه قدر من الخطا. الكلام اللي اتكلمنا عليه، وبقى قدرنا معادله الانحدار المقدره، وعرفنا ازاي نشتق قيمه بيتا نوت هات وبيتا 1 بطريقه المربعات الصغرى، وعملنا فترات ثقه. وقلنا اهم حاجه بس نكون مركزين ان انا في نموذج الانحدار البسيط انا هدفي المجتمع، هدفي واي بتاعه المجتمع، هدفي اكس بتاعه المجتمع، هدفي بيتا نوت بيتا نوت وبيتا 1 بتاعه المجتمع اللي انا عايزه اوصل له كله مجتمع. بس احنا قلنا انه انا صعب اوصل لبيانات المجتمع. ليه؟ لان انا مش معقول هنزل الف على كل الاسر اللي في جمهوريه مصر العربيه واعرف استهلاكاتهم ودخولهم والحاجات دي كلها. اذا انا ما بقدرش اوصل للمجتمع، طب بعمل ايه؟ بقدر نموذج من عينه، باخد من عينه مثلا العينه دي فيها 1000 بني ادم، باخد من العينه دي بقدر بيتا نوت بقدرها بحاجه اسمها بيتا هات نوت، بيتا 1 بقدرها ببيتا هات 1 وابدا استخدمها، ونفس الكلام واي بقدرها لواي هات. لما اجي طب احنا اتفقنا ان انا هدفي اني اجيب بيتا نوت، هدفي اني اجيب بيتا 1، طب هوصل لها ازاي؟ ابدا اعمل اختبار فرض او فتره ثقه لبيتا 1 باستخدام البيتا هات نوت. اعمل فتره ثقه اختبار فرض لبيتا 1 باستخدام بيتا هات 1. نفس الكلام اللي عملته هنا هعمل هنا اختبار فرض وفتره ثقه لواي باستخدام الواي هات. تمام؟ يعني انا بستخدم مقدرات العينه، المقدرات اللي انا جبتها من العينه عشان اوصل تقريبا المجتمع شكله عامل ازاي. زي ما كنا بنعمل السنه اللي فاتت في احصاء واحد، كنا بنقول ان انا عندي الميو المتوسط بتاع المجتمع، متوسط المجتمع مش قادر اوصل له، فبجيب المتوسط بتاع العينه اكس بار واستخدم اكس بار كمقدر عشان اعمل فتره ثقه واعمل اختبار فرض للميو، اشوف تقريبا متوسط المجتمع بيتراوح من كام لكام. تمام؟ طيب اللي احنا هنعمله دلوقتي الجزء الاخراني اللي ما عملناهوش هو اننا ما عملناش فتره ثقه للواي. الواي دي فيها جزئيتين.
جزئيتين. في حاجه اسمها واي بشرط الاكس اي، وفي حاجه اسمها واي اللي هي دي المتوسط او التوقع بتاع واي بشرط الاكس اي، دي اسمها القيمه المتوسطه لواي، لكن دي هي القيمه المفرده لواي. يعني ايه الكلام ده؟ واي دي واي العاديه، واي اللي هي بتتاثر، واي المتغير التابع او المتغير محل الدراسه او المتغير الداخلي، بتتاثر باكس متغير مستقل خارجي او متغير مفسر، وواي اثر عشوائي او الخطا العشوائي. اذا واي المفرده دي القيمه المفرده القيمه العاديه اللي بتتاثر بحاجتين اكس وخطا عشوائي، متغير مستقل وخطا، مفيش مشاكل. يبقى واي دي بتقول لي ان استهلاكي مثلا، استهلاكي بيتاثر بده وحاجات تانية انا مش عارفه اجيب عنها معلومات. لكن القيمه المتوسطه واي بشرط الاكس اي بتفترض افتراضا جدلا انه الخطا العشوائي مش موجود. القيمه المتوسطه قالت لي كده حتى مكتوبه ايه؟ واي بشرط الاكس، يعني الواي بتتاثر بالمتغير المستقل اكس فقط، افتراضا ان مفيش خطا عشوائي. افتراضا بتفترض ان مفيش خطا عشوائي. هل الكلام ده منطقي؟ هل مفيش خطا عشوائي في المجتمع؟ لا، الكلام ده مش منطقي، هو في خطا عشوائي بس ده افتراض. يبقى احنا عايزين نجيب القيمه المتوسطه بتاعت واي التي تفترض عدم وجود خطا عشوائي، والقيمه المفرده اللي هي الواقعيه اللي في المجتمع اصلا اللي بتقول ان في اكس وفي خطا عشوائي. عايزين نعمل لهم فتره ثقه، مش هنعمل لهم اختبار فرض، ولو اختبار فرض مش صعب بس مش مقرر عليه، هنعمل بس فتره ثقه. طيب لو انا جيت عملت فتره الثقه كده، هنا هعمل لواي بشرط الاكس اي، وهنا هعملها بالقيمه المفرده واي، دي القيمه. حتى هو في السؤال لما بيجي يطلب يقول اوجد فتره ثقه للقيمه المفرده واي، او اوجد فتره ثقه للقيمه المتوسطه واي، ممكن حتى ما يكتبهاش كده، دي القيمه المتوسطه. طيب القيمه المفرده لو انا جيت عملت فتره ثقه، احنا متفقين ان فتره الثقه بتبقى عامله ازاي؟ نكتب حتى قانون فتره الثقه كده، المقدر موجب او ناقص احصاء الاختبار اللي هو هنا تي. التي دي ان ناقص المعلومات، احنا عندنا معلومتين بيتا نوت وبيتا 1 والفا على 2 لان انا بشتغل في طرفين. يبقى مقدر زائد او ناقص المعلومه الاصليه مضروبه في جذر تباين المقدر اللي هو هنا المقدر، الشرط المقدر مضروبه في جذر تباين المقدر. يبقى ده كده هو قانون فترة الثقة لأي فترة ثقة في الدنيا أنا بعملها. في الانحدار بقى بسيط، الانحدار المتعدد بعملها الواي، بعملها القيمة المتوسطة، بعملها البيتا نوت، بعملها البيتا 1، مش حاجة. المقدر مضروب في إحصاء الاختبار اللي هو تي زد أي حاجة، بس احنا هنا شغالين بتي، مضروب في جذر تباين المقدر، وده اللي سميناه الاس اي او الستاندرد ايرور اللي هو الخطأ المعياري للايه؟ للقيمه، اسمه الخطأ المعياري. يعني ممكن يجي ستاندرد ايرور مكتوب كده او كده، ده هي دي بالظبط. تمام؟ طيب احنا هنطبق نفس القاعده على القيمه المفرده والقيمه المتوسطه. طيب لو جينا عملنا فتره ثقه هنا، هنقول اول حاجه، يجي معايا، هنقول اول حاجه المقدر يبقى ايه؟ يبقى واي هات موجب، المقدر بتاع الواي هو الواي هات موجب او ناقص تي بان ماينس 2 والفا على 2. ان ماينس 2 دي هي عدد المعلومات ناقص هي حجم العينه ان ناقص عدد المعلومات. طب لو احنا مثلا شغالين في الانحدار المتعدد هيبقى ان ناقص عدد المعلومات اللي هي ممكن تكون 3 4 5، هنبقى نشوف ساعتها. نخلينا هنا المقدر موجب او ناقص التي مضروبه في جذر تباين مين؟ الواي هات نوت بتاعتي اللي هي جذر تباين المقدر. طيب جذر، طيب الواي هات انا بجيبها ازاي؟ طب تعالوا بس نكتب الصورتين ونبدا نشوف هنعمل ايه.
هيبقى هنا برضو واي هات اللي هي بشرط الاكس، بس هكتبها واي هات على طول. موجب او سالب التي بان ماينس 2 والفا على 2 مضروبه في جذر تباين الواي هات نوت اللي هي بشرط يعني الاكس اي، بس مش لازم اكتب بشرط الاكس اي، انا فاهمه ان دي قيمه متوسطه ودي قيمه مقدره. دي فتره الثقه كده، او دول حدي الثقه يعني. طبعا انا لما بجيب فتره ثقه ببدا ايه؟ اعوض هنا بالموجب واعوض بالسالب. يعني مثلا الواي هات اهي، لو دي واي هات نوت القيمه المفرده اللي انا بعملها فتره ثقه هتبقى اكبر من او يساوي واصغر من او يساوي، او اكبر منه واصغر منه على طول، مش مشكله. هنا احط الجزء اللي انا طلعته بتعويض الموجب، وهنا احط الجزء اللي انا طلعته بالتعويض السالب، دي ما فيهاش مشكله. ده العكس معلش، اكبر من هنا السالب، يعني المفروض دي تبقى اصغر واصغر، اصغر من الموجب واكبر من السالب، اصغر من الموجب واكبر من السالب. طيب ايه بقى الاختلاف ما بين الاثنين؟ احنا كده لما قلنا احنا دلوقتي بنعمل ايه؟ بنعمل تقدير، يعني عايزين نعمل فتره ثقه. النموذج عندي هو الواي بيتا نوت بلس بيتا 1 اكس اي، وقلنا هنا انا عايز اجيب الواي نوت. طب لو انا حطيت هات طبعا، لان انا دلوقتي بقدر بعمل تقدير فمفيش خطا عشوائي دلوقتي. ماشي. الواي هات دي يعني انا لو حطيت مثلا الاكس ب5 هتطلع لي الواي هات بقيمه. طبعا البيتا هات نوت وبيتا هات 1 بيبقى انا مقدرت اصلا معادله الانحدار المقدره بالطول، فطلعت الواي هات بقيمه. طب 6 الواي هات بقيمه ثانيه، فهو طبعا بيقول لي وجد القيمه المتوسطه عند اكس بكذا، يعني بيبقى مديني الاكس. طيب يبقى الواي هات دي او الواي هات دي خلاص ما انا هجيبها من المعادله المقدره ما فيهاش مشاكل. ماشي، يبقى انا خلاص جبت الواي هات دي وجبت الواي هات دي. التي بان ماينس 2 والفا على 2 هنا او هنا، هو بيبقى مديني مجموعه قيم انا هختار منها، يبقى هنا وهنا خلاص مفيش مشاكل. يبقى معايا ايه؟ جذر التباين هنا وجذر التباين هنا. ايه الاختلاف ما بين الاثنين؟ القانون بتاع التباين في الواي هات نوت مختلف عن قانون التباين هنا. ازاي؟ احنا قلنا ان القيمه المفرده هنا معناها انها بتتاثر باكس، القيمه المفرده دي معناها انها بتتاثر بالمتغير المستقل والخطا العشوائي. طيب يبقى القانون هيبقى كده: سيجما هات سكوير مضروبه في 1 زائد 1 على n زائد اكس نوت ماينس اكس بار تربيع على سميشن اكس اي ماينس اكس بار كل تربيع. تمام؟ ده القانون بتاع تباين الواي هات نوت. والقانون بيتحفظ يعني، ما طبعا اشتقاق والحاجات دي مش عارفين. الواي هات نوت احنا متفقين ان السيجما هات تربيع احنا متفقين ان احنا بنجيبها من جدول تحليل التباين اللي هي الام اس ار. دي ما فيهاش مشاكل، خلاص جبتها. الواحد ما فيش مشاكل، واحد على ان ما انا عندي ايه الحاجه معينه ما فيش مشاكل، كل ده ما فيش مشاكل. ماشي. الاكس نوت والاكس بار، طب ايه الاكس بار؟ خلاص الاكس بار انا عندي قيم الاكس سميشن الاكس على ال، خلاص هي الاكس بار. وهنا نفس الكلام. طب الاكس نوت هي القيمه اللي هو طلب عندها القيمه المفرده، يعني هو قال لي اوجد فتره ثقه للقيمه المفرده عند اكس ب5، حطيت الاكس ب5 وطلعت الواي هات، خلاص يبقى دي اللي هي القيمه اللي طالب عندها الفتره. طيب الفتره هنا يبقى شكلها عامل ازاي؟ هل هتختلف بشكل يعني فظيع قوي؟ لا مش هتختلف قوي. هتبقى سيجما هات سكوير مضروبه في 1 سيجما هات سكوير مضروبه في 1 على n زائد اكس نوت ماينس اكس بار تربيع على سميشن اكس اي ماينس اكس بار تربيع. طيب الكلام ده معناه ايه؟ ايه الفرق اصلا؟ الفرق ان القانون ده زي بالظبط القانون ده، بس في هنا واحد زياده. الواحد ده مش موجود هنا. هنا واحد، هنا في واحد مش موجود هنا. طب ليه؟ ايه التفسير؟ التفسير ببساطه ان انا هنا افترضت ان القيمه، يعني انا شغاله هنا بعمل فتره ثقه، القيمه المفرده تتاثر بالمتغير المستقل والخطا العشوائي. اذا لازم يكون هنا في خطا عشوائي. طب فين هو الخطا العشوائي ده؟ الواحد هو الخطا العشوائي؟ ما هي الواحد دي مضروبه في سيجما هات سكوير. طب ما السيجما هات سكوير دي هي عباره عن ايه اصلا؟
هي عباره عن تباين الخطا. مش احنا واخدين ان تباين الاخطاء، مش خدنا ان الاخطاء بتاعتنا الاخطاء العشوائيه دي بتتبع التوزيع النورمال بمتوسط صفر وتباين سيجما سكوير. طيب اذا تباين الخطا العشوائي هو سيجما سكوير، واحنا بنشتغل مقدرات، يبقى هو سيجما هات سكوير. يبقى سيجما هات سكوير، يبقى اكن هنا الاختلاف ما بين الفتره دي والفتره دي ان هنا في سيجما هات سكوير. الفتره دي في سيجما هات سكوير اللي هي مين؟ اللي هي تباين الخطا العشوائي. لكن هنا انت بتفترض ان مفيش خطا عشوائي، يبقى ما تحطش التباين بتاعته، يبقى هتشيل الواحد. تمام؟ يعني هنا الفرق بس هو الواحد. طيب طبعا بجيب التباين وبعدين اخد الجذر بتاعه واحطه هنا في الفتره واشتغل عليها، وهنا نفس الكلام. فيها مشاكل كده؟ الجزء التاني اللي كنا هنتكلم عليه النهارده هو الخصائص. في حاجه بس كنت عايزه اقولها عشان ما انساش، الفترتين دول يعني انهي فتره هتطلع اكبر؟ يعني انا هنا انهي فتره هتطلع اكبر من الثانيه؟ اكيد الفتره دي، لان دي فيها حاجه اضافيه. يعني بمعنى ايه؟ انا المفروض الواي لما اجيب الفتره هتبقى الواي نوت بتاعتي ما بين حدين، خلاص كده؟ دي فتره الثقه بتاعتي لما اطلعها، لما احط الجزء ده بالموجب احطه هنا، الجزء بالسالب احطه هنا، ماشي؟ بقى عندي حدين. هنا نفس الكلام، لما جبت الواي بقى عندي حدين. ممكن نكتبها بشرط اكس وممكن ما نكتبهاش. بقى عندي حدين. طب انهي فتره هتبقى اكبر من الثانيه؟ الفتره دي هتبقى اكبر، ليه؟ لان هو بالمنطق كده، انا هنا اشتغلت عادي وبعدين جيت جمعت على قيمه ايه؟ القيمه دي اكبر، يبقى انا جمعت قيمه اكبر فبعدت كده، وبعدين طرحت قيمه اكبر فبعدت كده قوي. يعني الفتره ايه اللي حصل في الفتره؟ بجمع حاجه اكبر بالظبط وبطرح حاجه اكبر من هنا طبعا. اذا الفتره بتوسع، اذا الفتره دي اوسع يعني اكبر من الفتره بتاعت السحب. خلاص؟ طيب تاني حاجه هنتكلم عليها النهارده ان شاء الله اللي هي ماشيه بالترتيب كده. كده خلصنا الخطوات. هناخد خصائص مقدرات الانحدار الوسيط. احنا شغالين برضه في الانحدار، ما زلنا لسه في الانحدار الخطي البسيط. هناخد خصائص العنوان اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي خصائص مقدرات طريقة المربعات الصغرى، أو خصائص مقدرات الانحدار البسيط، أو أي حاجة، الاثنين صح. أو خصائص طريقة مربعات الإيه؟ اللي هي طريقة المربعات الصغرى. هما 3 خصائص ومفهومش يعني رغي كتير. أول حاجة إن هي مقدرات خطية. تاني حاجة إن هي مقدرات غير متحيزة. وآخر حاجة إن هي مقدرات لها أقل تباين ممكن. يعني إيه الكلام؟ أولاً الإثباتات بالمعدات والكلام ده مش علينا، بس إحنا ممكن نعملها سريعاً كده حاجة بسيطة إننا نفهم. المقدرات خطية يعني طبعاً إحنا بنتكلم كل ده بنتكلم على خصائص المقدرات. طب مين هي المقدرات؟ بيتا هات نوت وبيتا هات 1. بنتكلم عن المقدرات وليس المتغيرات ولا حتى المعلومات. يعني أنا ما بتكلمش عن بيتا نوت وبيتا 1. بنتكلم عن بيتا هات نوت وبيتا هات 1. طيب اول حاجه المقدرات دي خطيه. احنا ممكن نشتغل ان انا مثلا يعني لو اتكلمت عن بيتا هات 1 يبقى الكلام اللي انا بقوله ينطبق على بيتا هات نوت. تمام؟ طيب لو انا جبت كده قانون بيتا هات 1 هلاقي بيساوي سميشن اكس اي ماينس اكس بار مضروبه في واي اي ماينس واي بار على سميشن اكس اي ماينس اكس بار تربيع. ده القانون الثاني. بس شغالين هنا بالقانون الثاني هنشتغل بيه. هناخد القانون ده. احنا عارفين ان بيتا هات 1 طلع لها 3 صيغ. لو خدنا الصيغه دي وبصينا كده اعتبرنا انه سميشن اكس اي ماينس اكس بار ده مضروب في واي اي مره
وبعدين مضروب في واي بار 1. يبقى انا ايه؟ هقسم. يبقى انا هقسم. اول حاجه هاخد سميشن اكس اي ماينس اكس بار مع واي اي، وبعدين سميشن اكس اي ماينس اكس بار مع واي بار على الجزء بتاعي سميشن اكس اي ماينس اكس بار تربيع. طيب سميشن، طيب احنا عارفين ان الثابت بيخرج بره السميشن، يعني انا لو عندي سميشن اي رقم مثلا 5 اكس بتبقى 5 سميشن اكس، السميشن الثابت يخرج خارج السميشن او بره السميشن. طيب ما هو ده ثابت، الواي بار ده رقم، لكن الواي اي مش ثابت، الواي ده متغير. الواي بار هيخرج بره السميشن. لو الواي بار خرج بره السميشن هيبقى عندي ايه؟ هيبقى عندي سميشن اكس اي ماينس اكس بار. طب ما سميشن اكس اي ماينس اكس بار بيساوي ايه؟ بيساوي صفر، يبقى الجزء ده كده خلاص مش عندي. يبقى اللي طلع ايه؟ سميشن اكس اي ماينس اكس بار مضروبه في واي على سميشن اكس اي ماينس اكس بار تربيع. مش هنكمل اكتر من كده. الواضح ان انا قدرت اطلع ان البيتا هات 1 علاقه خطيه، او يعني لها علاقه خطيه بالواي. اذا المقدر بيتا هات 1 داله خطيه في واي، ودي الخاصيه الاولى اللي هي مقدرات خطيه بالمتغير التابع واي. دي اول خاصيه، بيتا هات 1 او بيتا هات نوت، ده طبعا اثبات، بس الاثبات ده كده مش علينا، انما عشان نفهم ان المقدرات دي خطيه في واي، خطيه بالمتغير التابع. طيب ممكن نستنتج ايه من انها خطيه في واي؟ يعني لو جينا كده احنا عارفين ان واي اصلا، لو انا جيت كتبت شكل النموذج بسرعه، بيتا نوت وبيتا 1 اكس وواي. مش احنا عارفين ان المتغير التابع يتاثر بالخطا العشوائي؟ يعني المتغير التابع بيتاثر بالمتغير المستقل وخطا عشوائي. اذا اكن المتغير التابع ده داله في مين؟ الخطا العشوائي. المتغير التابع بتاعي داله في الخطا العشوائي. طيب ما دام هو داله في الخطا العشوائي، طب ما هو الخطا العشوائي ده بيتبع التوزيع الطبيعي، صح كده؟ طب ما هو ما دام المتغير العشوائي يتبع التوزيع الطبيعي والواي داله فيه، يبقى الواي كمان تتبع التوزيع الطبيعي، صح كده؟ دي استنتاجات يعني. يبقى الواي كمان بتتبع التوزيع الطبيعي زي اليو. طب ما هو البيتا 1 دي، بيتا هات 1 دي او بيتا هات نون، انا اثبتت دلوقتي ان هي ايه؟ ان هي داله في الواي. يبقى هي كمان تتبع مين؟ توزيع الطبيعي. يبقى هي كمان، يبقى البيتا هات 1 او البيتا هات نون تتبع التوزيع النورمال. ده الاستنتاج من ان هي مقدرات خطيه فوق. يبقى المقدرات هتبقى بتتبع التوزيع النورمال. تعالوا نحط النتيجه دي كده فوق عشان هنشتغل بيها في الاخر. نقول ان المقدرات بتاعت البيتا هات 1 او البيتا هات نوت تتبع التوزيع النورمال، زيها زي اليو، واليو زيها زي الخطا العشوائي. مجرد استنتاج. طيب لو جينا الخاصيه الثانيه بتتكلم عن الخاصيه الثانيه بتتكلم عن انه المقدرات بتاعتي مقدرات غير متحيزه. ويمكن كلمه غير متحيزه دي اخذناها السنه اللي فاتت، لو فاكرين كنا بنقول انه توقع الاكس بار يساوي ميو. كنا نقول ايه؟ توقع ار سمول يساوي البي. كان ايه تاني؟ يعني اي حاجه، يعني توقع المعلمه بتاعت العينه بتطلع مع علامه المجتمع. هو الاكس بار هو الوسط في العينه، والميو هي المتوسط بتاع المجتمع. معلمه العينه توقع المعلمه بتاعت العينه، توقع المعلمه بتاعت العينه بتطلع بتساوي المعلمه بتاعت المجتمع. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو طبقنا على دي مثلا، لو انا جيت جمعت العينات من المجتمع كله وجبت الاكس بار وجيت جبت توقع الاكس بار، هيطلع المعلومه الاصليه بتاعت المجتمع. طب احنا الكلام ده ايه علاقته بالكلام ده؟ هنقول ان مقدرات الانحدار بتاعت بتاعت نوت غير متحيزه، يعني زي دول بالظبط. يعني انا لو جبت توقع الكلام ده لو جبت توقع البيتا هات 1
هتطلع بالبيتا هات الاصليه بتاعه المجتمع. البيتا 1 الاصليه بتاعه المجتمع مش هي. لو جبت توقع البيتا هات نوت هتطلع بيتا نوت. يعني ايه؟ يعني انا هجيب كل العينات اللي في المجتمع، هجيب المجتمع كله واجيب كل العينات اللي في المجتمع واحسب البيتا هات 1 لكل العينات دي واجي اجيب توقعها. لما اجيب توقعها هلاقيه هو البيتا 1 بتاعت المجتمع الاصلي. يعني اكن لو البيتا 1 ده الميل الحد الاستهلاك، لما اجيب الميل الحد الاستهلاك بتاع كل العينات واجيب توقعه هيطلع هو الميل الحد الاستهلاك في المجتمع. طيب ده مجرد كلام نظري، مش كلام نظري ولا حاجه، ولكن هل انا اصلا هعرف اعمل كده؟ يعني هل انا هعرف اجمع كل عينات المجتمع كله؟ دي اولا امر مستحيل، مش هعرف اجمع كل العينات. ثانيا ازاي يعني انا عايز اوصل انه توقع المعلومه بتاعت العينه او المقدر ده هيطلع المعلومه الاصليه بتاعت المجتمع. طب هو انا اصلا عندي المعلومه الاصليه بتاعت المجتمع؟ يعني انا اصلا عندي البيتا 1 ولا عندي البيتا نوت؟ انا عندي البيتا 1 والبيتا نوت كانت اتحلت من زمان وما حليناش اصلا ايه كل ده. اذا الموضوع فيه استحاله عمليه، لكن هو الافتراض ان انا لو حصل فعلا وعندي كل العينات اخدت لها البيتا هات 1 توقعها يطلع البيتا 1 الاصلي رياضيا صح. اخر يبقى احنا هنا وصلنا ايه النتيجه بتاعتنا انه توقع البيتا هات 1 نفس الكلام توقع البيتا نوت هيطلع ايه بيتا 1 او بيتا نوت على حسب. طيب دي تاني نتيجه وصلنا لها من الخاصيه. الخاصيه الثالثه ودي اخر خاصيه في خصائص المقدرات اللي هي لها اقل تباين ممكن. خلي بالنا احنا بندرس دلوقتي 3 خصائص دول هم خصائص مقدرات، بس ايه مقدرات طريقه طريقه المربعات الصغرى. طريقه المربعات الصغرى. طب طريقه المربعات الصغرى دي احنا استخدمناها عشان نشتق قيمه بيتا هات نوت وبيتا هات 1. في طرق ثانيه كتير كان ممكن استخدمها في الاشتقاق. طب انا ليه يعني الخاصيه دي تقول لي لماذا تم استخدام طريقه الاو ال اس بالذات في اشتقاق البيتا هات نوت والبيتا هات 1؟ يعني الخاصيه دي فكرتها او ميزتها ان هي بتقول لي انا ليه اشتغلت بطريقه المربعات الصغرى، ما كنتش اشتغلت باي طريقه ثانيه. طيب لو انا اشتغلت بطريقه المربعات الصغرى واشتغلت باي طريقه ثانيه من الطرق الكتيره اللي عندي هلاقي ان انا لما اجيب تباين البيتا هات 1 او تباين البيتا هات نوت هيبقى اقل ما يمكن. لو جبت في طريقه المربعات الصغرى تباين البيتا هات 1 وتباين البيتا هات نوت هيطلع قليل جدا، لكن في الطرق دي مش هيبقى قليل، يعني هيبقى تباين عادي، لكن يعني اقل تباين بيطلع من طريقه المربعات الصغرى. طب وانا عايزه التباين قليل طبعا، انا عايز التباين معناه ان في خطا، معناه ان في تشتت. التباين هو التشتت، كل ما التشتت عندي بيزيد النموذج ما بيبقاش جاي، فانا عايزه اقلل قوي. يبقى دي فايده الخاصيه دي. عرفنا ان بتقول لي ليه انا بستخدم طريقه المربعات الصغرى. طب الخاصيتين الاولانيين دول اللي احنا يعني استنتجنا منهم معلومتين ايه ميزتهم، يعني انا هستخدمهم في ايه بعد كده. الاثنين دول لو تم استخدامهم وفق اشتقاقات كتير رياضيا مش علينا هنوصل ونعرف احنا ليه لما بنيجي نعمل فتره ثقه للبيتا 1 او للبيتا نوت بنشتغل بالتي. مش احنا لما بنيجي نعمل فتره ثقه للبيتا 1 او البيتا نوت بنصيغ الفرض العادي والفرض البديل، وبعدين نحسب الاحصاء بتاع الاختبار اللي هو المقدر مثلا بيتا هات 1 ناقص القيمه اللي هو طالبها مني اللي هي البيتا 1 ستار على جذر تباين المقدر بيتا هات 1. نفس الكلام طبعا للبيتا هات 2. طب انا ليه لما عايزه اجيب احصاء الاختبار ليه استخدمت التوزيع دي؟ ده اثباته من الخاصيتين دول، يعني يمكن استخدام الخاصيتين دول في اني اثبت انا ليه استخدمت التوزيع دي، بس ده مش عندي. خلاص كده احنا كده خلصنا خصائص مقدرات طريقه المربعات الصغرى، وعرفنا ان طريقه المربعات الصغرى اللي هو ال اس هي افضل طريقه في اشتقاق بيتا هات 1 وبيتا هات نوت. يعني احنا لو قلنا كده مقدرات خطيه يعني لينير، مقدرات غير متحيزه يعني ان بايز، مقدرات لها اقل تباين ممكن، يعني
يطلع في الاخر بلو. اختصار كل واحده فيهم. ماشي. بيست بلو يعني بلو يعني بيست، B فور بيست، والال فور لينير، واليو فور انبايزد، والاي استيميتور او استيميشن يعني مقدرات افضل تباين ممكن، بيست افضل حاجه، ولينير خطيه، وانبايزد متحيزه. هو ده ملخص خصائص مقدرات طريقه المربعات الصغرى. اخر حاجه عايزين الجزئيه الثانيه اللي عايزين نتكلم عليها هي معامل الارتباط، ويمكن في كام فكره كده. دي كده معامل الارتباط بيساوي ESS على TSS، أو يساوي 1 ماينس RSS على TSS. واحنا عارفين انه ESS انه سوري التوتال اللي هو المجموع بتاع الواي كله عبارة عن ESS زائد فين؟ زائد ESS زائد سوري RSS زائد RSS. احنا قلنا ان ده مجموع المربعات الكلي بتاع واي، يعني ده مجموع التغير الكلي اللي بيحصل في واي اللي بيرجع لأثر اكس، وقلنا ان ده اسمه تغير مفسر، وجزء الخطأ العشوائي اللي هو التغير غير المفسر اللي بيرجع لأثر الخطأ كيو. قلنا ده وليهم طبعا قوانينهم وخدناها وعملناها في تحليل الانوفا او في تحليل التاني. طيب انا بس عايزه اشتق حاجه رياضيا، بس هي مش واقعيه خالص، بس هي مجرد لعبه رياضيه كده. يعني انا دلوقتي ده معامل الارتباط، معامل التحديد بتاعي، مش كده؟ ده قانون. طيب معامل التحديد ار تربيع بيتراوح من كام لكام؟ بيتراوح من كام لكام؟ من 1 ل 0. اصغر من 1 واكبر من 0. معامل التحديد بتاعي بيتراوح من 1 ل 0. وقلنا ان كل ما معامل التحديد يقرب من الواحد يبقى النموذج ده جيد، وكل ما يبتعد عن الواحد ويقرب من الصفر يبقى نموذج سيء. ليه؟ لان هو كل ما بيقرب من الواحد ده معناه ان قيمه الاي اس اس بتزيد،